سلام واهلين فيكم بحلقه جديده. بهالحلقه هاي حابه احكي عن الاتجار بالبشر. بصراحه انا كنت متردده كثير اني احكي عن هيك موضوع حساس بمجتمعنا، يعني كان لازم نزل الحلقه بالسبت، بس اليوم لسه الاثنين ولسه ما نزلت ولسه هلا عم بصور لاني متردده كنت. فهلا اذا اجينا وقلنا شو هو الاتجار بالبشر؟ الاتجار بالبشر هو بشكل عام او بشكل مختصر هو العمل الجبري او القسري. وطبعا الاتجار بالبشر هو شكل من اشكال العبوديه الحديثه، وله كثير انواع، بس اهم نوعين هن الاتجار الجنسي والاتجار بالعمل. الاتجار الجنسي شو هو؟ الاتجار الجنسي هو اجبار الاشخاص سواء كانوا نساء او رجال على انه هن يقوموا بفعل جنسي او اكثر اجباري. طبعا الدعاره هي شكل واحد من اشكال الاتجار بالجنس، في اشكال ثانيه مثل انه هن يجبروهم على تصوير الافلام الاباحيه، او انه حتى يخلوهم يجبروهم انه هن يتصلوا مكالمه فيديو جنسيه مع شخص اخر، او هن حتى سياحه جنسيه. وكمان صالونات التدليك، هن بيحطوا واجهه انه هالمحل هذا هو للتدليك او للمساج، ولكن هو بالباطن هو شيء ثاني. وكمان راح يكون بالفيديو هلا قصه فتاه كيف هي تم الاتجار بها جنسيا في صالونات التدليك. النوع الثاني هو الاتجار بالعمل، وهو إجبار الأشخاص سواء كانوا رجال أو نساء على أنه هن يشتغلوا، وخاصة بمجال الزراعة ومجال الخدمات. كمان في تحت بند الاتجار بالعمل في الاتجار بالأطفال، يجبروا الأطفال على التسول القهري أو عمالة الأطفال، أو كمان حتى أنه هن يجبروا الأطفال ويستخدموهم في الأفلام الإباحية. كمان تجارة الأعضاء كمان هي تدخل تحت الاتجار بالبشر. كنت حابة شوي أجمع معلومات عنها، بس بصراحة يعني معلومات كثير قليلة وما لها موثوقة، بس مشان هيك ما حبيت أحكي عن معلومات مو موثوقة بقناتي. حتى منظمة الصحة الدولية تقول إنه نحن ما نقدر نعطي إحصاءات رسمية أو بيانات رسمية عن تجارة الأعضاء، فمشان هيك ما حبيت إنه أحكي بالتفاصيل تبعها، بس إنه هي كمان هي تدخل تحت بند الاتجار بالبشر. كمان هلا بالحلقة هاي رح أعرض كم فيديو حقيقي عن فتيات هن بيحكوا عن قصتهم مع الاتجار بالجنس اللي صاروا لهم. شو هي اساليب اللي تخلي هدول التجار او السماسرة انه هن يصطادوا الضحايا؟ اول طريقة انه هن وعد الاشخاص بوظيفة او عمل او تعليم او حتى جنسية اجنبية في بلد اجنبي. الطريقة الثانية انه هي عروض زواج كاذبة، بعدين هالعروض الزواج تتحول الى عبودية. كمان طريقة ثالثة شو هي؟ انه هن يشتروا شراء الفتيات او النساء من الاباء والامهات او حتى من ازواجهم. والطريقة الرابعة كمان انه هن اغراق هدول الاشخاص اللي هن بالاساس هن فقراء، اغراقهم بالديون. وبعدين بعد ما هن يكونوا عاجزين عن سداد هالديون الهائلة، ويكونوا هن مضطرين لانه هن لحتى يسددوا هالديون هاي انه هن يشتغلوا هيك شغل. وهلا كمان راح اعرضكم كم شخص من الاشخاص اللي هن بيحكوا عن تجربتهم عن الاتجار بالجنس. My name is Marky Dell, and I'm a human trafficking survivor. I want you all to think of a teenager you know who's shy, awkward, insecure, has a hard time making friends. That was me. Then a cool girl befriended me. She was everything I wanted to be, popular, had the looks. She wanted to be my friend. She invited me to her birthday party. I happily accepted. She picked me up from my home in Hamilton, Ontario, and she drove me back up to her place in Toronto. We had a fun night celebrating her birthday. The next morning, I was under the intention that she was driving me back to my dad's home in Hamilton. We ended up in an unfamiliar parking lot, and I could see the Toronto airport. She parked the car and said, "You owe me $600 for the rental car, for the gas, for the club entry, and the drinks last night." I was confused. I knew I did not owe her any money, and where had my friend gone? She reaches in the back seat, tosses me a bag. It had a bikini and heels in it, and said, "Go dance."
we were at a strip club. She told me there were 2 men inside waiting for me to ensure I made her that money and to make sure I did not tell a soul. She then threatened to kill my family. My heart sank. I was so scared. So I did, and I went inside the strip club, and I danced that day, and I made her that money. I danced for men, horrified and humiliated. She picked me up. I handed her the money, and I thought this nightmare was over. But it was just starting. Because my story isn't an easy one to tell. In fact, every time I tell my story, I'm re-traumatized. But if sharing my story means that one more girl has a chance at freedom, then it's worth it for me. Growing up in my family wasn't easy. Mental health problems and abuse led to neglect. And neglect left me on the streets of Scarborough, a very young girl. One day, my phone rang. I was looking at my gas gauge, sitting on empty. It was my old coworker from the magazine company. He called me to tell me he was running Toronto's largest massage parlor, and he wanted me to come and join his stable. The word stable didn't even give me pause. Well, on the outside, it looked like a normal business, except it wasn't. This massage parlor had 10 rooms, and they were always busy. There were between 40 to 60 women and girls on rotation in this spa, and this would be my life for the next nearly 9 years. Maybe you're listening to my story and you're thinking, how foolish is this girl? But I wasn't foolish. I was vulnerable, I was naive, and I was a perfect target. I eventually escaped my circumstances. I literally slept for 3 days straight. It was my soul that hurt. وهلا رح نحكي عن 6 حقائق صادمة عن الاتجار بالبشر. أول شيء بتعرفوا إنه الاتجار بالبشر هو ثالث صناعة رابحة بعد صناعة المخدرات وصناعة الأسلحة، مع فرق بسيط إنه هون الأسلحة والمخدرات يتم بيعها المرة واحدة وخلاص، أما هون السلعة هي بشر، هي إنسان يتم استعماله أكثر من مرة، فهون شخص واحد يكون له هو استثمار، هن ما بيشوفوه كإنسان، يشوفوه كاستثمار، استثمار والشخص هذا عبودية يستخدموه وبالتالي هو يدور عليهم الأموال بشكل مستمر. الحقيقة الثانية الصادمة إنه بعد انخراط الفتيات أو النساء بهالمجال هذا يصبح خروجهم منه صعبا. ليش؟ يكون في قيود قانونية. ليش؟ لأنه هدول التجار بعد ما هن يخطفوهن أو ياخذوهن أو يسرقوهن أو يشتروهن بالإكراه، هن ياخذوا الوثائق القانونية تبعهم، فهن ما بيكونوا عندهم وثائق. كمان يكون عندهم يمكن هن ياخذوهن لبلد خارج بلدهم، فيكون عندهم نقص باللغة، ما بيعرفوا لغة هذاك البلد اللي هن موجودين فيه. الخوف، المعرفة المحدودة، نقص الأموال، كمان إنه الخوف كمان أكبر خوف عندهم إنه هن يتم الاتجار بهم من قبل تجار آخرين، فبالتالي هن يخافوا يطلعوا من هالمجال. الحقيقة الثالثة الصادمة إنه 70% من الأشخاص الذين يتم الاتجار بهم هن من آسيا، قارة آسيا والمحيط الهادي. وكمان الحقيقة الرابعة الصادمة هي إنه المثليين والمثليات، مزدوجي الميول الجنسية، وكمان المغاير الميول الجنسية، وكمان إنه المتحولين الجنسيين هن أكثر الأشخاص الذين يتم استغلالهم في الاتجار الجنسي، لأنه هدول هن الحلقة الأضعف، يا هن يصير معهم اكتئاب، يا هن يقتلوا حالهم ينتحروا، يا إنه أهلهم يقتلون، يا إنه أهلهم يبيعون. وكمان الحقيقة الصادمة الخامسة إنه 91% من الفتيات والنساء اللي يتم الاتجار بهم جنسيا هن متعرضات أو كانوا يتعرضون للعنف
بالمنزل، وكمان يتعرضوا للإساءة بالمنزل. المنزل اللي كان هو رمز للأمان والاستقرار كانوا بيتعرضوا فيه للعنف والإساءة. الحقيقة الصادمة السادسة أنه هدول التجار هن يستهدفوا الفقراء واللي هن المستوى التعليمي عندهم ضعيف، وبشكل خاص اللاجئين والمهاجرين. أكيد الكل شاف أو سمع عن هيك حالات بمخيمات لاجئين بالأردن أو بلبنان. ليش أنا قررت أحكي عن الاتجار بالبشر، وخاصة الاتجار الجنسي، اللي 80% من هدول الأشخاص الذين يتم الاتجار بهم جنسيا هن من الفتيات والنساء. الأرقام لازم هاي نصدق الأرقام، 80% منهم من الفتيات والنساء، و50% من هدول النساء هن تحت ال 18، و91% من هدول الفتيات والنساء كلهم يتعرضوا للإساءة والعنف في المنزل. شوفوا الربط. طبعا هي مشكلة كتير كبيرة وتجارة بمليارات الدولارات، بس الأرقام واضحة، 80% منهم من النساء والفتيات، و91% منهم يتعرضوا للعنف والإساءة بالمنزل. شو الحل يا ترى؟ شو الحل؟ في عالم أو باحث كان بيقول، هلا نسيت اسمه بصراحة، هلا راح أكتب الاسم هون تحت، إنه كان بيقول إذا بدك أنت أو أنتي إذا بدكم تغيروا العالم، قوم وحب عائلتك، بس حب عائلتك. يعني إذا أنت بدك تغير العالم، لا تحاول أن تغير العالم، لا، بلش أنت أو أنتي وحبي عائلتك، بس. حل بسيط. يعني هن بيدوروا على أشخاص يكونوا فقراء، يكونوا عندهم ضعيفين، يتعرضوا للإساءة بالمنزل، فبالتالي بيخلوه إنه هن وسيلة للهرب من هالواقع اللي مزري اللي عندهم، إنه هن يحاولوا يهربوا لمكان تاني. إذا أنا حاسة بالأمان والاستقرار ببيتي، ليش لا أهرب منه؟ فهدول التجار هن بيستغلوا هيك أشخاص فقراء وبدهم يهربوا من واقعهم. وبالأخير إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هالفيديو هذا.